تطوير جديد عملناه للعلاقة ما بين الأجور والمرتبات مع المقبوضات والمدفوعات البيمنت في أودو مع الحسابات في أودو وإحنا بنعمل التطوير ده مش بس ضفنا حاجات جديدة، لا صححنا موجودات في أودو كانت بتعمل بشكل ضعيف أو بشكل سيء. من ضمن الحاجات دي طبعا إحنا أضفنا في إعدادات الموظف أسلوب جديد للمحاسبة. أودو ما كانش بيتكلم عن الحسابات بتاعة عمليات صرف الأجر، هي كان بيتكلم عن محاسبة احتساب الأجر. يعني المحاسبة اللي أودو بيسألك عنها هي احتساب الأجر، اللي هو قيد الاستحقاق مع المصاريف يترمي على حساب إيه وبتاع، والدفتر اللي يرمي فيه، دفتر المحاسبة اللي يرمي فيه. لكن احنا ضفنا حاجة جديدة، هنروح بقى للبيمنت أثناء ما بنصرف للموظف يتصرف له على حساب إيه أوتوماتيك، ويتصرف له من دفتر ايه. يعني الراجل ده بيقبض من الخزنه، بيقبض من الخزنه الرئيسيه، من خزنه فرع من الفروع، بيقبض من البنك. فعلشان عمليات البيمنت كمان تتم اوتوماتيك زي قيد الاستحقاق ما اتعمل اوتوماتيك، وقت ما بنقول ده احنا عايزين نقبضه او قبضناه، العمليه تمشي كمان اوتوماتيك بالنسبه له حسب التوجيهات الاوتوماتيكيه اللي بنعرفها. فاضفنا هنا الايه الجزئين دول، البيمنت جورنال اللي الراجل بيقبض منه الطبيعي، وممكن تغيره اثناء احتساب الاجر. ان هو الراجل ده كنا عاملين له في الاعدادات هياخد من الخزنه، المره دي هندي له من البنك فينفع. فالديفولت بتاعك ايه، والقيد المحاسبه بتاع القبض هيمشي عليه. يعني انا لما عملت قيد اصدار الراتب او الاجر عملته مثلا على حساب من اجور مستحقه الى مصاريف اجور ومرتبات. طيب حساب اجور مستحقه المفروض ان انا اقفله لما بسدد الراتب. طبعا الطبيعي في اودو ان البيمنت، شاشه البيمنت ما بتتعاملش مع حسابات، فما تقدرش تقفل الفلوس اللي الراجل قبضها مع حساب اجور ومرتبات. ما تقدرش، يعني ما تيجي تعمل صرف نقدي او صرف من الخزنه ما تقدرش تختار حساب، فانت كده بقيت في مشكله. طب تعالى نعمل كود تسويه، ما تقدرش في كود التسويه تختار دفتر الايه الخزنه. فاصبح الحركه دي لو عملتها في كود تسويه هتختار دفتر من دفاتر اليوميات بتاعه التسويه، وعلى مستوى السطور تختار الحسابات اللي تعجبك. لكن كده اصبحت الحركه الماليه دي معموله في دفتر تسويه، مش معموله في دفتر الخزنه نفسه. فلما تيجي تسال دفتر الخزنه رصيدك ايه، هتلاقي الحركه دي مش موجوده جواه. ليه؟ لانك ما قدرتش بالاسلوب الحالي بتاع اودو انك تتعامل مع دفتر الخزنه مباشره وحساب الاجور والمرتبات المستحقه. طيب احنا حطينا معالجات للمواضيع دي كلها مع شويه تطوير هيعجبكم ان شاء الله. طيب ادي اول حاجه في اعداداتي، ان بعرف ايه في الموظف هنا الحته ايه الخاصه، الجزئيه الخاصه بالاعدادات المحاسبه لعمليات الصرف المالي، مش عمليات اثبات القيد بتاع استحقاق الاجر. خلاص اودو حط لك المحاسبه دي، انما ما حطلكش المحاسبه بتاعت البيمنت ايه الاوتوماتيك بتاعها. طب ادي واحد. فعندنا مثلا فرضا الموظف ده بيقبض على الخزنه، الموظف الثاني ده ممكن هتلاقيه بيقبض على البنك. طيب ازاي برضو ان انا وانا بطلع للناس كلها من باتش مجمع من غير ما ابص على واحد واحد فيهم يطلع لي اوتوماتيكي حسب كل واحد المفروض الدنيا تمشي معاه ازاي، يتغير ما يطلعليش ايه الناس كلها في اتجاه واحد، لا تمشي في اتجاه كل واحد اعداداته بتقول ايه. يبقى نركن ده. طيب عندنا بعض الاجور والمرتبات محسوبه، افترضنا يعني ان ده ليه شهرين قدام وده ليه شهرين قدام. فدي حاجه من الحاجات اللي عملنا. اول واحده انك تقدر تعلم عليهم كلهم كده. كان في هنا في اودو حاجه اسمها كرييت درافت انتري، يعني كان دي من العيوب المحاسبيه او الفكريه، ان هو يقدر يعمل احتساب القيد المالي بتاع صرف الاجور، اللي هو قيد استحقاق الاجر، يعني قيد من الاجور المستحقه الى مصاريف الاجور. كان يقدر يعمله بس في حاله مسوده. طب هو ده ينفع كبزنس؟ يعني انا حسبت الاجر بتاع الموظف 3000 دولار مثلا، ينفع ان انا القيد بعد ما يطلع ب 3000 دولار درافت حد يعدله ويخليها 2000 او يخليها 4؟ ما ينفعش. فاللي اتحسب في اليوميه دي يرمي اليوميه المساعده دي، حتى بفكر المحاسبه يعني الاجور والمرتبات يوميه مساعده، والحسابات العامه استاذ عام. فما ينفعش اللي يتكتب في اليوميه المساعده يكون مخالف للي في الاستاذ العام.
اللي اتكتب في الاستاذ العام هو اللي موجود في المحاسبه، زي المخازن ما بتكتب في الحسابات، ما ينفعش يتكتب في المخازن قيمه البضاعه المباعه مثلا ب 30 دولار ونروح في الحسابات العامه نخليها 20، ما ينفعش. لازم الاثنين يطبقوا مع بعض. فادي اول غلطه، ان احنا خلينا القيد الاول يطلع مترحل اوتوماتيك. طيب، لو انت بتعمل قيد الاجور والمرتبات قبل الشهر ما يخلص، والتاريخ بتاع القيد انه هيبقى لسه ايه في المستقبل، القيد هيطلع مترحل اوتوماتيك في المستقبل، هيطلع درافت ولكن معاه اشعار الترحيل الاوتوماتيكي من غير ما تتدخل. اما يجي ميعاده في المستقبل في الثانيه هيترحل لوحده، زي قيود الاصول الثابته بتاعت اهلاك الاصل على فتره زمنيه مستقبليه. كل شهر يجي ميعاد القيد، وزي كمان الايراد المقدم استهلاكه والمصروف المقدم واستهلاكه، بتنشأ قيود اوتوماتيكيه مستقبليه، واما يجي ميعادها في اودو بتترحل اوتوماتيك. نفس الكلام القيد لو تاريخه متوافق مع التاريخ النهارده، يعني ما قبل تاريخ النهارده او يساوي تاريخ النهارده، القيد هيطلع مترحل. طب لو تاريخه بتعمل يعني بتحضر مصاريف الاجور والمرتبات ما قبل الشهر ما يخلص، والقيد بتقول يطلع اخر الشهر، يعني يطلع في المستقبل، القيد هيترحل اوتوماتيك لوحده في المستقبل، فما بقاش درافت. فانا هنا بقول له ايه؟ كرييت، وده مجمع عمل لي وضن وغير الحاله وعمل لي قيود محاسبيه مرحله. نروح نعمل ريفرش نشوف الكود المحاسبه اللي وصلت، هنلاقي الكود ايه وحالتها بوستد، بتعبر عن نفس الايه القيم الماليه اللي هنا دي بالظبط، اللي هي النت سالري اللي المفروض ياخده واللي المفروض يطلع بها القيد، طلع بس مترحل. ادي اول واحده من التصحيحات الماليه. طب الواحده الثانيه، كان في اودو مانوال كده لازم تعدي عليهم موظف موظف، وتضغط على زرار هنا اسمه باي ادفع. فهنا بقول له ايه؟ لا انا هعمل ايه؟ انا عايز اقبضهم كلهم، انا عايز او تختار بعض الموظفين اللي انت ايه هتقبضهم. فاللي هتختاره تقول له ايه؟ كرييت بيمنت. طب في حاجه كمان تعديله كده حلوه قوي عملناها. كان عندنا في البيمنت، عندنا شاشه هنا في الكاستمر اسمها بيمنت، وعندنا في الفيندور بيمنت. هنا لما تكون هتتعامل مع العملاء، وهنا تتعامل مع الموردين. طب وبالنسبه للموظفين، فعملنا حاجه جديده زيهم كده، امبلوي سالاري بيمنت. شاشه جديده بتتعامل مع الموظفين بس امبلوي تايب، يعني نوع الحركه الماليه هنا امبلوي تايب. فكان نوع الحركه الماليه هنا كاستمر تايب، وهنا كان فيندور تايب. عملنا تايب جديد للحركه الماليه اللي هو التعامل مع اجور الموظفين. دي عشان يفهم. المفروض لو انا اجور موظفين الموضوع يختلف عن مع عملاء وعن موردين. يختلف في ايه؟ قلنا له وفهمناه. هنشوف الكلام ده. فطبعا دي شاشه اهوت فاضيه ما فيهاش حاجه، ما حدش قبض فيها حاجه خالص. وكده احنا كمان عملنا سيباريت، عزلنا الايه الحركات الماليه اللي تخص الاجور والمرتبات الموظفين في الخزنه، بقت مبسوطه على نفس دفتر الخزنه اللي ممكن تقبض منه وتصرف الموردين وتقبض فيه من العملاء. هو نفس الدفتر العادي، ولكن الحركه ميزناها شويه وعزلناها في دفتر، عزلناها في شاشه مستقله. وطبعا كمان في صلاحيات، يعني ممكن الراجل بتاع الخزنه نكون قبضنا اللي مسؤول حتى عن البنك، نكون قبضنا الموظفين عن طريق باتش بيتبعت للبنك، ومش عايزين الراجل ده اللي ماسك حسابات البنك يشوف الحركه دي. فاصبحت دي كمان بتيجي في شاشه مستقله وبصلاحيات في اعدادات المستخدمين، مين من حقه يشوف الحركات اللي في الشاشه دي اساسا. طيب نروح بقى ناخدهم كده بشكل مجمع، ونقول له قبض لي الناس. فهنا عملنا حاجه جديده اسمها ايه؟ كرييت بيمنت. دي مش موجوده في اودو. كان موجود في اودو انك تعدي عليهم واحد واحد. طب انا يا عم بطلع باتش مجمع على البنك مثلا، باتش المرتبات كله ببعته على البنك بتاع الموظفين، فهعدي عليهم واحد واحد، اعمل لكل واحد باي واختار الجورنال وقصه يعني يدوي، فيها شغل يدوي كتير ومرهق، وخصوصا لو انا عندي يعني عدد كبير من الموظفين اللي في موجودين في الشركه، ودول بيقبضوا خزنه ودول بيقبضوا بنك ودول بيقبضوا من فرع الف. فانا لا، انا اعدي كده كرييت بيمنت، فاوتوماتيك عمل للناس مستندات الايه؟ الحركه بتاعه القبض بتاعتهم مره واحده. فكرييت بيمنت، فقال لي في حد منهم انا ما اقدرش اطلع له بيمنت علشان الجورنال انتري بتاعته مش مترحله. طيب مين اللي انت عندك مشكله في القيد بتاعه؟ في واحد هنا في درافت انتري.
في واحد ده درافت انتري، ده في المستقبل. قال لي يا عم انت بتتكلم عن 31 12 2026، واحنا النهارده لسه في شهر 2 2026. فزي انا كنت قلت لكم ان الكود ده، هو قال لك طبعا الكود ده اوتوماتيكلي، كلمه وانا قلت لكم ان الكود كلها هتطلع بوستد ما عدا كود واحد هيطلع درافت، اللي هو حالته ان انا بعمله في المستقبل. فهو عشان في كود منهم درافت، هو بلغني واخطرني، قال لي ما ينفعش تقبض الراجل ده، وده كويس يعني، ان انا ما ينفعش اقبضه النهارده، وهو اساسا القيد المرتب بتاعه ده محسوب في المستقبل، فما ينفعش يقبضه النهارده. فدي اللي هي الايه الحركه بتاعت الايه المرتب ده. طيب نقول له تعالى قبض. خلاص لما استبعدتها قبض الناس، وقال لي الحاله بقت بيد، يبقى راح عمل مستندات القبض. نقول ريفرش، عمل لي قبض. وكنا بنقول فيه واحد في اعداداته قلنا ده هيقبض من البنك، وفيه واحد قلنا في اعداداته هيقبض من الخزنه. فطلع على اعدادات كل واحد الراجل ده المفروض يطلع له من البنك، والراجل ده يطلع له من الخزنه، فقبضهم حسب الايه التوجيهات بتاعه الاماكن اللي هيقبضوا منها. طيب تمام. وعمل لي طبعا القيد بتاع الاجر بتاعه، عمله لي على الاستحقاق بتاعي. طيب وانا قبضت الراجل، عملنا كمان تعديله، اصبح فيه هنا امبلوي. طبعا الشاشه بتاعت البيمنت كان فيها كاستمر، والشاشه الثانيه دي كان فيها فيندور. الشاشه الثالثه الجديده اللي عملناها بقى فيها امبلوي تايب. طيب الراجل ده هيقبض، وهيقبض من الخزنه دي كل ده كمان. وعملنا كمان حاجه اسمها السالري سليب، يعني انا بقبضه اي مرتب، فربطنا الراتب السليب بتاع الراتب بتاعه مع الخزنه، علشان ما ينفعش نقبضه مرتين، لو جيت تقبضه تاني ما تلاقيش السليب ده للربط. طيب وكمان علشان لما بنختار السليب ده، القيمه بتاعت المرتب بتيجي اوتوماتيك هنا. فبقينا عارفين يعني، حتى لو رحت قبضته يدوي، يعني لو كنسلنا حركه منهم وجيت قبضته يدوي وقلت له نيو، واخترت الموظف مثلا ده، هنا مفيش، قال لك ملوش ولا سليب محسوب، فما يقدرش. فطبعا هنا وده حقل اجباري، يعني تيجي تقول له كونفيرم وتحط مبلغ ما يقبضوش. طب انا هنا لما اختار الموظف اللي فعلا لسه ليه ديمو مثلا ده، واختار يجي لي السليب، فيجي الاماونت اوتوماتيك. فحتى لو اشتغلنا مانوال من الخزنه، ما رحناش في المرتبات وعملنا الحركه دي بتاعه الصرف، يبقى انا هاجي هنا هلاقي العمليه اليدوي جاب لي راتبه كام، المفروض الراجل ده ياخد كام بالظبط، وتاريخ النهارده والمرتب بتاعه. فدي من التعديلات اللي عملناها لو هتشتغل يدوي. ولو هتشتغل اوتوماتيك، البيمنت زي ما شفنا بيمشي في الحاله دي اوتوماتيك مع الموظف. وكمان اللي القصه بتاعت البلك، وكمان السكيورتي على الشاشه بتاعت الامبلوي سالري، ان هي في الاعدادات هنا تلاقي مش من حق اي حد، طبعا لازم تبقى ديباج مود وتدخل اعدادات اليوزرز، هتلاقي اخر اختيارات تحت هنا في الموظف، اللي هو ده من حقه الشاشه دي ولا لا، هتلاقي تحت ده، بس تبقى في الديباج مود. وشكرا لحضرتك.